Donc, la dernière partie fait les vecteurs, la translation. Donc, milieu d'un segment, ou bien vecteur et le milieu d'un segment, il y a l'alaqah ma بين منتصف القطعة والمتجهات. Donc, il a I, il y a le milieu ديال AP. إذا بحال اللي درنا قبيله فورلاسيون دو شار، إذا إلا كانت هذيك النقطة ولا هذيك النقطة اللي وقفتي فيها باش تاكل ولا هذاك، إذا ما غاديش توقف فيها، غير غادي توقف وغادي تزيد. إذا كاينة وسط أو بيان دي بوان أليني اللي هي تقدر تكون هذيك لو بوان وسط من هذيك لا ديستونس كاملة، يعني المنتصف ديال هذيك الطريق كاملة، يعني ملي كتوصل النص ديال الطريق كتوقف عاد كتكمل النص الآخر. إذا هنا إي لو ميليو ديال أ بي. ألوغ دونك اش كنلاحظوا أن le vecteur AI égale combien? Le vecteur EB. IB. Donc le vecteur AI égale le vecteur EB. Elles ont même direction. La même direction, là il y a la droite AB. Deuxièmement, même sens. A vers I et I vers B. Troisièmement, la même norme. La distance AI égale la distance IB. Elles ont même distance. إذا هي première relation. نقدر نقول عاوتاني d'après la relation de Charles, AI plus IB شنو غادي تعطينا؟ AB. إذا هذه d'après relation de Charles. Ou bien troisièmement, on a la distance AB ou bien le vecteur AB égale اشنو كيساوي ليا 2 AI. حيت AI هي IB هاي. AI هي IB. Donc AB هي AB هي AI plus IB و IB هي AI ياك. إذا AI زائد AI هي 2AI. هادو هما لي غولاسيون ديال لو ميليو. هذه هي لا غولاسيون برينسيبال باش بدينا. AI ايكال IB. إذا دابخي لا غولاسيون دو شارل AI plus IB ايكال AB. دونك هذه هي هذه ياك. إذا نقدر نغوبلاصا نحطها بلاصه AI plus AI هي 2AI. Alors AB égale 2AI ou bien AB la même chose égale 2 IB. بحال حيت هذه وهذه بحال كيتساوي. نقدر انفيرسيها، نقدر يقول لي خرج لي AI. اذا AI شنو هي AB sur 2 les équations AB sur 2. اذا وحتى IB حتى هي لا ميم شوز. IB حتى هي AB vecteur AB sur 2. Donc هادو كاملين دي غولاسيون des milieux. Donc هذه هي لا غولاسيون برينسيبال نخرجوا من هادشي كامل. دونك ندوزو دابا لا ترانسلاسيون. دونك لا ترانسلاسيون اللي غادي نحاولوا نابليكيو فيها هادشي كامل. لا ترانسلاسيون اي سامبل. دونك نحاول نابليكي هادشي كامل اللي درت في لي فيكتور. Allez-y, donc قاتلنا la dernière paragraphe, la translation, إزاحة. Donc سهلة. Donc bien sûr il a فهم داكشي اللي قبل. Donc premièrement image d'un point par une translation. إذا صورة نقطة بإزاحة ما. إذا بإزاحة. إذا هنايا c'est simple. Donc on a ici le vecteur AB. ياك عندنا le vecteur AB et un point. Donc imprime est l'image de M. إذا imprime هي صورة M par la translation بالإزاحة qui transforme. إذا transforme هي تحول qui transforme A en B. Donc ou bien نقدروا يقولوا لي par la translation de vecteur AB. Donc qu'est-ce que ça veut dire de vecteur AB؟ يعني نفس الطريقة اللي حولت بها من A ل B حتى هي غتحول بها من M ل M'. إذا مثلا بحال كان عندك هذا الستيل واقف هنا، إذا شنو غادي ندير ليه ترانسلاسيون بحال هكا. إذا هذه هي ترانسلاسيون. إذا في ترانسلاسيون دون une ترانسلاسيون في الإزاحة on garde le même sens, même direction et même norme. إذا خصو هاد لي 3 كونديسيون خاصهم يبقاو ليا ما يتبدلوش. إذا خاص يكون عندنا إذا كان عندي هذا هو لو فيكتور مثلا AB. إذا إلا بغيت نزيحو بغيت ندفعو إذا on garde le même norme. خاصو يكون هاد لي دو دغوات كيفاش خاصهم يكونوا مثلا هادي بريم وهادي بريم. إذا même direction. إذا A', B' et AB sont parallèles. C'est qu'on choisit. Deuxièmement, même sens. غادي من A ل B ou من A', B'. Troisièmement, même norme. La distance AB égale la distance A', B'. Yeah? Donc
هنا الطريقه اللي دفعت بها ام حتى وصلت لي وبيان الطريقه اللي دفعت بها ا حتى وصلت لي بي، خصني نفسها حتى هي ندفع بها ا بريم حتى توصل لي بي بريم. هذه هي لا ترانسلاسيون. او بيان ندير ترانسلاسيون ديال هذا لو فيكتور كامل. هو قال لي هنايا ترانسلاسيون ديال بوين. اذا الطريقه باش دفعت بها ام حتى وصلت لي بي، اذا قال لي كنا داير نفس الطريقه حتى تدفع لي ام حتى توصل لي تولي لي ام بريم. دونك ام بريم اللي غتكون هي ليماج ديال ام باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي، اذا اللي كتحول لي ا ايضا. اذا ا مشات لي لو سونس من ا ل بي ياك، اذا لا ميم شوز غيكون عندي لو سونس من ام فيغ ام بريم. اون غارد لو ميم نورم. اذا AB, la distance AB égale la distance M prime. Même direction, ça veut dire, qu'est-ce que ça veut dire la même direction? Que la droite AB égale ou bien parallèle avec la droite M prime. Donc, il a qu'un M prime et l'image de M par la translation qui transforme A en B signifie que le vecteur AB égale le vecteur M prime. Donc, il a qu'un AB égale M prime, alors AB M prime M et 1 شنو غادي يكون ان باراليلوغرام متوازي الاضلاع. هاي ساهل. اذا اش غنمشي ندير انا غنرسم ان باراليلوغرام، اون فا كونستروير ان باراليلوغرام، غادي نرسم متوازي الاضلاع. علاش خاصني le quatrième sommet d'un parallélogramme؟ خاصني الراس الرابع ديال الباراليلوغرام. ساهل. اش غنمشي ناخذ لو كومبا وغناخذ لا ديستونس AB et on met sur le point M ici, on a la distance AM, on dira sur M, on تعطيني le point M'. Donc هذه هي M' باش نرسم un parallélogramme متوازي الاضلاع. هنا ماشي متوازي الاضلاع حيت ما عنديش le compas. Donc normalement ou bien en général on va tracer le parallélogramme AB M', M tel que AB égale M', les deux droits ou bien les deux droits sont parallèles et elles ont le même sens, donc AB vers M'. donc elle est normalement خاصها تكون هنايا تقريبا M'. donc M' même direction. donc شنو غادي نقول M' est l'image de M par la translation qui transforme A en B, ou bien M' est l'image de M par la translation de vecteur AB. Vous savez? Donc, si M appartient à AB, il y a M qui est là. ولا كاينه هنا ولا كاينه هنا فيما بغيت. دونك ناخذ هذا لو كا. اذا اللي كانت عندي هذا هو لو فيكتور اب مثلا، ها هو اب ياك، اون سيبوزون كاينه عندي ام كاينه هنا. دونك هذا لو كا غيكون عندي ساهل، ام كاينه هنا. اذا بحال اللي درنا قبيله غناخذ لا ديستونس اب كامله ونزيدها لا ديستونس، اذا غتكون بريسك ام هنايا M'. Donc M' est l'image de M par la translation qui transforme A en B. Pourquoi? Car AB égale M'. Donc هنايا غيكونوا عندي des points alignés. Donc A, M, B, M', des points alignés et le vecteur AB égale le vecteur M'. نعطيو un exemple. Donc هنايا قال لي في la question tracer ou bien construire M', ou bien déterminer N', l'image de N par la translation de vecteur U. Donc هاد U شنو دارت ليا؟ هبطت ليا لتحت. اذا بنفس الطريقه اللي دفعت بها هاد لو بوين حتى وصلت ليا هنا غتدفع ليا N حتى توصل ليا M'. دونك اش غادي نمشي ندير؟ غندير ان باراليلوغرام بحال اللي درنا هنا. غناخذ لا ديستونس من هنا لهنا وغنديرها، غناخذ لا ديستونس باردون هي نفسها، اذا لا ديستونس من هنا لهنا وغنديرها سور هاد لو بوين، اذا غتكون هنايا هنا، وغناخذ لا ديستونس. اشنو هي لا ديستونس الثانيه؟ هي هذه ديال يو كامله ونوضعها سور ان وغتعطينا لو فيكتور او بيان هنايا ان بريم. اذا ان بريم هي ليماج دو ان باغ لا ترانسلاسيون دو فيكتور يو بالاستعمال المتجهه. اذا بحال شديت هذه بنفس الطريقه اللي دفعت بها حتى وصلت هنا، دفعت بها ان حتى وصلت لي ان بريم. لا ميم شوز غنمشي ندير ليماج دو ان بريم. اذا غناخذ عاوتاني كومبا، ناخذ هاد لا ديستونس من هنا لهنا اون مي سور هاد لو بوين وغندير هنايا لانترسيك او بيان لارك. نمشي ندير دوزيامون اش غناخذ لا ديستونس يو هذه كامله ونعبرها هنا. اذا لانترسيكسيون دون لو بوين ان بريم. دونك هذا هو لو فيكتور M'. Donc elles ont la même sens, elles ont le même sens, même direction et même nord. قالت لي اخر حاجه l'image des figures usuelles par une translation. اذا ازاحه الاشكال الاعتياديه باستعمال ازاحه.
دونك سي سامبل. الا فهمت لا ترانسلاسيون ديال بوين دان بوين اذا ما غتجيني صعيبه لا ترانسلاسيون ديال فيغور. علاش؟ حيتاش فيغور كامل كاين هو سو فورم دان دي بوين، كاين فيه دي بوين. دونك مثلا ان تريونغل، اذا تريونغل درت تريونغل حيت كينوصل منه لي زونغل. اذا هنايا ا بي سي ان تريونغل. دونك قال لي لا ميم شوز بحال اللي درت هنايا. اذا ا بريم بي بريم سي بريم لي زيماج دو A, B, C par la translation de vecteur V. إذا غنمشي ندير هادشي اللي درت هنايا، غندير ليماج ديال C إذا par la translation V إذا تكون تقريبا هنايا هذه هي C. B par la translation V إذا بريسك إلا كانت هذه نزيد نكبرها شوية باش تخرج لي B على برا. إذا C غتكون هنايا باغ لا ترانسلاسيون. اذا كنبقى مع ان باراليلوغرام كناخذ هاد لا ديستونس من هنا لهنا وكنمشي ندير على هذه لا ديستونس في وكنوضع هنا والانترسيكسيون غتعطيني لو بوين سي بريم. هذه هي لو بوين سي بريم. بي بريم بريسك غادي تكون دونك البوين بي بريم غتكون بريسك غتكون هنايا بي بريم وهنايا ا سي لا ميم شوز حتى غيعطيني ان تريونغل. Donc l'image d'un triangle ou bien l'image d'un segment et un segment isométrique, l'image d'une droite est une droite parallèle. L'image d'un triangle est un triangle de même aire ou bien même surface. Et donc نفس المساحة ولا نفس périmètre نفس المحيط. Donc l'image ديال l'angle BAC إذا هذه غتكون هي هاد l'angle B prime. A prime C prime إذا غتكون عندها إلا كانت مثلا هنا 40 حتى هنا غادي نلقى 40 même de même mesure. Donc ici dernière partie بقات لينا c'est le cercle دائرة. Donc هنايا قال لي tracer ou bien construire l'image de cercle C نسميها C par la translation de vecteur W. إذا la même chose غنمشي ناخذ هنا لي دو بوين بارتيكولير اللي عندي هنايا اللي مميزين هو لو سونتر او وهاد لو بوين ناخذ اي بوين ابارتيان ا بيريمتر ديال لو سيركل. اذا كنتمي المحيط ديال هاد لو سيركل ناخذ هادي وهادي نفسها. اذا غندير لا ترانسلاسيون او بيان ليماج دو او بريم و ليماج ديال هاد لو بوين فوالا غادي نسميها ا وهذه ليماج ديالها. هذا هو لو غايون اللي غادي يكون عندي. اذا غيكون قد هاد لو غايون ما غيتبدلش ليا ميم غايون. دونك غنرسم لو سيركل لا دوز ليا من هنايا. دونك ليماج ديال سيركل اي ان سيركل دو ميم غايون يكون عندهم لي ميم غايون يكون عندهم نفس الشعاع. اذا صورة دائرة هي دائرة لها نفس الشعاع. اذا ولكن غيتبدل ليا غير لو سونتر غيتبدل ليا سونتر سا ديبون هذيك لو فيكتور اللي عندي. دونك جيسبيغ انا نكون وصلت لكم الدرس ديال لي فيكتور اي لي ترانسلاسيون. ميرسي دو فوتر اتونسيون et à la prochaine ان شاء الله. إن أعجبك محتوى القناة تفضل بالاشتراك معنا ولا تنسى ضغط الجرس للتوصل بجديد.